معلش يعني سامحني في السؤال ده، لأنه بيقول قدسهما باركهما انقلهما، ولا دي اللي هي قبل التناول على طول؟ لا، باركهما قدسهما وانقلهما دي بتتقال في نهاية طقس تقديم الحمل بعد صلاة الشكر. هي اسمها أوشية المائدة أو أوشية التقدمة أو الغطاء زي ما قلت لنا، أو الغطاء. شكرا يا بونا. العفو. بعد إذنك قدس أبونا ممكن أسأل؟ اتفضل حبيبي. قدسك اتكلمت على المبنى بتاع الكنيسة. دلوقتي بالنسبة للأيقونات، لما رحت في روما في الكاتاكومز هناك اللي هي تحت الأرض، السراديب اللي تحت الأرض، في رسمة يعني نعتبرها أيقونة للسيد المسيح والعشاء، وقالوا على قد ما أتذكر من القرن الأول، بس ده من الذاكرة، أنا شفتها بس مش الذاكرة مش دقيقة جدا، هل قرن أول ولا تاني. ما هي أقدم أيقونة أو رسمة مسيحية خاصة لو كان السيد المسيح فيها في مصر؟ هو التقليد الشعبي المتوارث في مصر إن أقدم أيقونة اللي هي رسمها القديس لوقا الطبيب للسيدة العذراء، وهي بتحمل السيد المسيح على ذراعها، بس ما فيش أي دليل موثق يثبت هذا الكلام بطريقة علمية. إنما زي ما قلنا إن إحنا بنفتقر إلى أي وثائق تعود للقرن الأول الميلادي، يعني بصفة مطلقة. يعني هي الفكرة في الأيقونات أصلا المعروفة يعني بالنسبة لنا إن الأيقونات بدأت تترسم الأول بطريقة رمزية قبل ما تتحول إلى تصوير للأشخاص. يعني مثلا السمكة، الطاووس، الكرمة، المحار اللي في البحر اسمه ايه؟ القواقع يبونا يمكن؟ القواقع أو ما يشابه يعني. دي حاجات كانت بترمز إلى أشياء مسيحية في البدايات، ومن طبعا هي أقدم رسم هو السمكة، لكن في مرحلة تالية بعد كده بدأ يترسم الأشخاص. فصعب قوي إن احنا نقول إن في صورة للعشاء الرباني من القرن الأول الميلادي، ولكن على أي الحالات ده موضوع أنا ما درستوش بدقة أقدر أحكم فيه بصفة نهائية، لأن ما يختص بروما الموضوع متسع. أنا بالنسبة لي يدوب قدرت في خلال عمري كله أجمع ما يختص بكنيسة اسكندرية. يعني هي بس الفكرة كلها إن إحنا مش بيعنينا قوي الأيقونة دي من القرن الكام، قد ما يعنينا أن الهوية بتاعة الكنيسة القبطية فيما يختص بالأيقونات هي ديت اللي دابت، ضاعت وسط طغيان إما بيزنطي أو غربي. هو ده اللي يهمنا ككنيسة قبطية، إن الهوية القبطية سواء في الأيقونات أو في الليتورجية أو في التعليم العقيدي أو إلى آخره، لازم تكون الكنيسة القبطية أو كنيسة الإسكندرية محتفظة بهويتها الشخصية. مفيش مانع يضاف إلى هذه الهوية بعض اللمسات الخارجية، إنما أن تذوب الهوية القبطية هو ده اللي احنا بنخاف منه. عشان كده أنا اتكلمت في 10 محاضرات عن الهوية الليتورجية لكنيسة اسكندرية، اللي أتوقع أو أظن أنها دابت في محيط من تأثيرات سريانية على وجه الخصوص. فبيهمنا في الأيقونة إن احنا نبقى عارفين سمات الأيقونة القبطية. يعني مثلا لو كان الأقباط اتعلموا إيه هي هوية الأيقونة القبطية وعرفوا إن الشهداء
والآلامات والعذابات اللي تعذبوها لا ترسم في صورة. لو عرفوا إن السيد المسيح وهو على الصليب الأيقونة القبطية دايما تجعل وجهه مبتسم وهو على الصليب، لو عرفنا أن الأيقونة القبطية ترفض رسم العذابات والآلامات اللي بيتعذبها الشهيد، ما نتفاجئش باللي حصل لما ظهرت صورة للسيد المسيح وجهه مخضب بالدماء بطريقة مرعبة جدا، ولاقت الصورة دي قبول عند كثيرين من الأقباط. ده بين لنا إنهم مش مدركين يعني إيه هوية أيقونة قبطية. الكنائس بتاعتنا في معظم أيقوناتها ما هياش أيقونات قبطية. أنا شخصيا لا أوافق على أن يكون الفن القبطي في رسم الأشخاص هو بالمنظر اللي احنا بنشوفه، دايرتين تبقى العينين، خط مستقيم يبقى الأنف، خط عمودي على المستقيم يبقى الفم، وكل الأشخاص شكل تقريبا واحد بس مع تغيير لون الملابس وكتابة الاسم عليه. طبعا ده ما يتسماش فن قبطي على الإطلاق. طبعا ده اللي خلى الكنائس اتجهت إلى الاستعانة بفنون أخرى. يعني أي حد يتكلم عن أمجاد الكنيسة القبطية تلاقي الكلام بتاعه محصور في القرون الخمسة الأولى. فهل الكنيسة القبطية كانت بهذا المجد 5 قرون فقط؟ إيه اللي جرى؟ الأحداث الثقيلة اللي حصلت إن الكنيسة انعزلت عن الكنيسة الشرقية بعد مجمع خلقدونيا في منتصف الخامس، وراها على طول جه دخول العرب البلاد في منتصف القرن السابع، ودخلنا في منطقة ضبابية، وخاصة الضربة القاصمة اللي أصابت الكنيسة القبطية هو تغير اللغة الخاصة بها 3 مرات. ده لوحده كفيل أنه يدمر أي أمة. فكون الكنيسة القبطية واقفة على حيلها لحد النهاردة ده حاجة مش سهلة، إنك تفقد لغتك الأصلية 3 مرات. ده كلام صح، ده كلام صح. لأن الأقباط بطبيعتهم شعب طيب وبيحب الإكليروس بتاعه، وده اللي خلى الكنيسة استمرت.